أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في حصة جديدة خاصة بمكون التربية المدنية تحت عنوان من واجباتنا نحن الأطفال دراسة حالات في محيطنا، وهو الدرس العاشر من كتاب الجديد في الاجتماعيات المستوى الرابع ابتدائي، الصفحة 98 و99 و100. على بركة الله نبدأ. الهدف من الدرس: أدرس حالات ترتبط بواجبات الطفل تجاه الذات والآخر والبيئة. أنتقل الآن إلى فقرة أمهد لتعلمي. أعرف الآن أن واجباتنا كأطفال تنقسم إلى 3 أصناف: واجبات تجاه ذواتنا، تجاه الآخرين، وتجاه البيئة. أدرس هذه الواجبات من خلال حالات. إذن توجد هنا تساؤلات كالعادة: ما واجباتي تجاه ذاتي، ما واجباتي تجاه الآخر، وما واجباتي تجاه الممتلكات العمومية والخاصة وتجاه حماية البيئة. أسئلة مهمة دائما تطرح في فقرة أمهد لتعلمي، الإجابة عليها لابد من تناول محاور الدرس. وأبدأ بأنجز أنشطتي. نشاط رقم 1: أتعرف واجباتي تجاه ذاتي. ما معنى واجباتي تجاه ذاتي؟ واجباتي تجاه ذاتي معناها ذاتي هي نفسي. إذا أتعرف واجباتي تجاه ذاتي، علي أولا أن أفهم معنى تقدير الذات. إذا ما معنى تقدير الذات؟ تقدير ذاتي يتمثل من خلال المعطيات المتضمنة في هذه المحطات الثلاث والتي تظهر هنا. إذن تقدير الذات نعني بها وأعي بذاتي كإنسان، وأتقبل ذاتي، وأحافظ على ذاتي. إذا تقدير الذات يدل على أنه الإيمان بالقيمة الذاتية والإيمان بالقدرات الشخصية الخاصة، بالإضافة إلى الاحترام الإيجابي والفعلي للذات وتقديرها. إذا تقدير الذات أو الشعور بالقيمة الذاتية هو أحد أهم المقومات التي تشير إلى الهوية الشخصية. إذا تقدير الذات هناك محطات 3 تنتمي إليها. هي أعي بذاتي كإنسان، بمعنى اسمي، سني، صفاتي، هواياتي وتمنياتي، وأشياء تعجبني وأشياء لا تعجبني، وقدراتي ثم حدودي. كذلك أتقبل ذاتي، بمعنى أحب نفسي كما أنا. وأخيرا أحافظ على ذاتي، بمعنى أعتني بنفسي وأساهم في حماية نفسي. إذن نتعرف على تقدير الذات. إذن تقدير الذات يعني أن لي إحساسا ورأيا إيجابيين تجاه نفسي كإنسان له كرامة وحقوق. تقديري لذاتي يحفزني على القيام بسلوكات إيجابية، إما تجاه نفسي أو تجاه الآخرين. إذن هذا فيما يخص واجباتي تجاه ذاتي، وبالتحديد مفهوم تقدير الذات. إذن أستخلص واجباتي تجاه ذاتي عبر شهادة أحمد من خلال تناولنا للصفحة 99. أقرأ وأجيب. إذن لدي هنا نص لابد من قراءته: كلما أردت اللعب خارج البيت أسمع أمي أو أبي يحذراني: لا تذهب أبعد من هذا المكان، انتبه من حولك، إياك أن تتحدث مع أشخاص غرباء، إذا أزعجك أحد بكلام أو لمس أو أراد أن يعطيك شيئا عليك أن. إذا النص يتوقف هنا. إذا لاحظوا معي الصورة التي توجد هنا المرافقة
لاستخلاص واجباتي تجاه ذاتي عبر شهادة أحمد. إذن توجد هنا بعض الأسئلة المرافقة لهذا النص سنقرأها، بعد ذلك سنجيب عليها. استخرج عبارات التحذير المستعملة من قبل والدي أحمد. استكمل النص بما يجب علينا القيام به لحماية أنفسنا. أذكر المخاطر التي يحذرانه منها وعواقبها، وأبحث عن سبب تسمية الرقم الأخضر في الملصق. إذن أبدأ بالجواب عن السؤال رقم 1. استخرج عبارات التحذير المستعملة. إذن هنا عبارات توجد: لا تذهب. إذن لا تذهب أبعد من هذا المكان. انتبه من حولك. إياك أن تتحدث مع أشخاص غرباء. إذن هذه هي مجموعة تحذيرات يوجهها الآباء لأبنائهم. استكملوا النص بما يجب علينا القيام به لحماية إذن القيام به لحماية أنفسنا. إذن ماذا نقول؟ نقول إذا أزعجك، إذا لاحظوا معي هنا أين توقف النص. إذا أزعجك أحد بكلام أو لمس أو أراد أن يعطيك شيئا، عليك أن لا تبالي وأن تبتعد عنه. وإذا أراد أن يعطيك شيئا عليك أن لا تأخذه منه، خاصة من الأشخاص الغرباء. واضح؟ إذن السؤال الآخر: اذكر المخاطر التي يحذرني منها وعواقبها. إذا المخاطر التي يحذرني منها وعواقبها هي مخاطر كبيرة جدا، منها الابتعاد عن مكان البيت، فهذا من بين المخاطر التي تعرض الطفل للخطر، وعدم الانتباه من حوله أو اللعب وسط الطريق. أيضا كذلك التحدث مع أشخاص غرباء، لأن هذا من شأنه أن يعرض الطفل للخطر كذلك. أبحث عن سبب تسمية الرقم الأخضر في الملصق. إذن ما هو السبب الذي جعلنا نسمي هذا الرقم الأخضر بهذا الاسم في الملصق؟ إذا الآن أدعوكم إلى ملاحظة هذه الصورة. لاحظوا هذا الملصق إذا جيدا. إذا ماذا يوجد أسفل هذا، في هذا الملصق يوجد رقم أخضر. إذا أولا ماذا نقصد بالرقم الأخضر؟ الرقم الأخضر هو رقم هاتفي مجاني بالنسبة للمتصل، أي أن المؤسسة صاحبة الرقم هي التي تؤدي ثمن المكالمة، بمعنى أنها مكالمة مجانية، بمعنى أن المؤسسة هي التي تهتم بهذه المكالمة. إذن لاحظوا معي جيدا. الآن ننتقل إلى النشاط رقم 2: أتعرف واجباتي تجاه الآخر. إذن النشاط الأول تطرقنا فيه إلى التعرف عن واجباتي تجاه ذاتي بمعنى نفسي، والنشاط الثاني سنتعرف عن واجباتي تجاه الآخر، أعي بالآخر. إذن أجلس قبالة صديقي أو صديقتي، نتحاور كما في الصورة، ثم نتفاعل مع سؤال إدريس: أصف أحاسيسي تجاه صديقي أو صديقتي مختلفة عني. إذا لاحظوا معي هنا ما يوجد هنا. هنا يوجد 3 أطفال: مريم ويوسف وإدريس. إذا ماذا تقول مريم هنا؟ تقول: أنت هو الآخر بالنسبة لي. أما يوسف فيقول بدوره: فعلا وأنت هي الآخر بالنسبة لي. أما إدريس يطرح سؤال: وأنا. إذن لاحظوا معي جيدا. إذن الآن سنصف إحساس كل واحد في هذه تجاه الآخر. إذن بما أن مريم تقول ليوسف:
أنت هو الآخر بالنسبة لي، فيوسف بدوره يرد على مريم بأنها هي الآخر بالنسبة له. إذن كيف سيكون الرد بالنسبة لإدريس؟ نقول إدريس هو الآخر بالنسبة ليوسف، وإدريس هو الآخر بالنسبة لمريم، ويوسف هو الآخر بالنسبة لإدريس، ومريم هي الآخر بالنسبة لإدريس. نقرأ نص دستور للمملكة المغربية. إذن لكي نتعرف على الاختلافات بين البشر، رصد دستور بلادنا مجموعة حالات تعبر عن اختلاف الناس في الصفات والوضعيات ومنع التمييز بسببها. تلتزم المملكة المغربية بحظر ومكافحة كل أشكال التمييز بسبب الجنس أو اللون أو المعتقد أو الثقافة أو الانتماء الاجتماعي أو الجهوي أو اللغة والإعاقة أو أي وضع شخصي مهما كان. إذن دستور المملكة المغربية الذي صدر سنة 2011. إذن توجد هنا تساؤلات. أرصد تنوع الناس في محيطي وأفسر لماذا ينص الدستور على مكافحة كل أشكال التمييز. إذن أولا، ماذا نعني بحظر ومكافحة كل أشكال التمييز بسبب الجنس؟ أي هذا الجنس هو الذكر والأنثى، بمعنى هناك بعض الأسر التي تمنع أطفالها من متابعة الدراسة أو بسبب اللون أو الديانة، يعني المعتقد أو الثقافة، أو الانتماء الاجتماعي، بمعنى يعني الانتماء الطبقي، بمعنى هذا فقير وهذا غني، أو الانتماء الجهوي، معنى هذا ينتمي إلى جهة معينة كمثلا فاسي أو رباطي أو مراكشي مثلا إلى غير ذلك. إذا لا فرق بين الأجناس، أو بسبب اللغة أو الإعاقة، والإعاقة نقصد بها كل ما يعيق حركة الطفل، قد نجد إعاقة جسدية وإعاقة في النطق أو إلى غير ذلك. إذن هذا الدرس إعاقة سبق وأن تطرقنا إليه في مادة التربية الإسلامية وفسرناه ووقفنا على بعض النقاط المهمة فيه. إذن تنوع الناس في محيطي. إذن ماذا نقصد؟ أو هنا تنوع الناس في محيطي سأرصده. إذن بمعنى اختلاف الناس إلى شرائح اجتماعية. سأفسر لماذا ينص الدستور على مكافحة كل أشكال التمييز. الجواب لأن الناس بكل بساطة سواسية، لا فرق بينهم. أنتقل الآن إلى أو نقطة أخرى أو محور آخر، واجباتي تجاه الآخر. إذن أبعدت مجموعتنا عالية من اللعب بسبب لون بشرتها، فتساءلت ماذا أفعل؟ هل أنصرف مثل أفراد المجموعة تجاه عالية، أم ألعب بمفردي مع عالية وأخفف عنها؟ أفسر للمجموعة أن من حق عالية اللعب معنا. إذن سأختار التصرف المناسب. إذا لاحظوا معي هنا هذه الصورة، فهي توضح يعني هذا الموقف. إذا الجواب هو أنني سأفسر للمجموعة أن من حق عالية اللعب معنا. إذن هذا هو التصرف الصحيح. واضح؟ إذن بالنسبة للتمييز ما بين الأشخاص لا يجب أن يحصل بتاتا بسبب لون البشرة أو شيء آخر، لأن كما تعرفنا سابقا أن دستور المملكة المغربية يمنع التمييز بين الأجناس بسبب اللون أو الجنس أو المعتقد أو الانتماء الاجتماعي أو اللون إلى غير ذلك. إذن لاحظوا معي جيدا، هذا الأمر يتضح في هذه الصورة بشكل واضح. ننتقل الآن إلى الفقرة الموالية أو إلى الصفحة الموالية، صفحة 100. أبدأ بالنشاط رقم 3. أتعرف واجباتي تجاه الممتلكات العمومية والخاصة. لاحظوا معي أعزائي التلاميذ هذه الصور، أنها بعد ملاحظتها مباشرة سننجز ما يلي أو الأسئلة المرافقة لهذه الصور. إذن ماذا تلاحظون في هذه الصور؟
إذن الأمر هنا يتعلق بالممتلكات العمومية والخاصة. إذن ماذا نقصد بالممتلكات العمومية؟ وهي الممتلكات التي تكون في ملك الدولة، أما الممتلكات الخصوصية أو الخاصة فهي التي تكون في ملك شخص معين أو في ملك الأشخاص. إذن الصورة رقم 1 هي عبارة عن مدرسة، الصورة رقم 2 هي عبارة عن ملعب، والصورة رقم 3 هي توضح سيارة. إذن ماذا تلاحظون في هذه الصورة؟ هناك أشخاص يلحقون ضرر بهذه الممتلكات، هي ممتلكات عمومية وخاصة. إذن الحالات 3 هنا ماذا تظهر؟ تظهر أضرارا ألحقت بها ألحقت بالصورة رقم 1 والصورة رقم 2 والصورة رقم 3. الخاصية المشتركة التي تشترك في هذه الصور هو تخريب ألحقه الأطفال بهذه الممتلكات. إذن بالنسبة للعواقب، عواقب كل حالة في الصورة. إذن بالنسبة للعواقب هي عواقب تخريب المدرسة ومنع الأطفال أو التلاميذ من متابعة دراستهم، تخريب الملعب ومنع الجماهير من مشاهدة المباريات، وتخريب السيارات يؤدي إلى منع أصحابها من الوصول إلى مقرات عملهم. إذن هذا فيما يخص العواقب. فيما يخص السلوكات الإيجابية المناسبة في محيطي هو الحفاظ على المدرسة وتجهيزاتها، كذلك عدم تكسير المصابيح في الشوارع وعدم تكسير علامات المرور إلى غير ذلك مما تملكه الدولة. إذن الآن سأنتقل إلى النشاط رقم 4. إذن أتعرف واجباتي تجاه حماية البيئة. إذن يوجد هنا نص، سنقرأ هذا النص. حديقة الألوان هو اسم مشروع مدرستي استهدف عملية غرس ميزتها تنوع الألوان على غرار تنوع البشر. انطلق المشروع قبل سنة حيث أنجز الأطفال تصميما للساحة ودرس الجغرافيا لاختيار مواقع للغرس، ووضعوا خطة للسقي تراعي ترشيد استعمال الماء. منذ ذلك الحين كبر المشروع كما يكبر الأطفال، ولا زال الاهتمام به مثل اليوم الأول. إذن توجد دائما تساؤلات مطروحة خاصة بكل نص على حدة. إذن هذا النص يوضح واجباتي تجاه حماية البيئة. إذن ما هي واجباتي كي أحمي البيئة وأحافظ عليها؟ طبعا هذا المشروع استهدف غرس الأشجار وهي متنوعة الألوان على غرار تنوع البشر. إذن هذا المشروع ماذا يعكس؟ يعكس واجباتي تجاه حماية البيئة، أو يعكس واجبات الأطفال بالدرجة الأولى تجاه البيئة، معناه يجب على الأطفال أن يقوموا بحماية البيئة. درسنا لهذا اليوم انتهى. شكرا لكم على حسن الانتباه، وإلى اللقاء في فرصة مقبلة بحول الله.